السلام عليكم، كي داير الخوت؟ بخير، لاباس عليكم؟ المهم الخوت، غنكمل لكم اليوم شي حاجه في داك الموتور تيرميك اللي كنا بدينا. كنا وصلنا للسيكل ديال 4 طون. السيكل شنو السيكل؟ وصلنا للسيكل ديال 4 طون. هاد السيكل ديال 4 طون قلنا فيه 4 طون، فيه الاول، الثاني، الثالث، الرابع. الاول اللي هو لادميسيون، كنديرو ليه هنا ADM ادميسيون، تابعها طون ديال الكومبريسيون، تابعها الطون ديال ليكسبلوزيون، اشتعال ليكسبلوزيون، تابعها الطون ديال ليشابمون، اخر طون ليشابمون. دابا غادي نشوفو كل طون شنو كيطرا لينا فيه. نمشيو لو طون ديال لادميسيون، بروميير طون اللي تيكون ادميسيون. هاد لو طون ديال لادميسيون شنو تيطرا فيه؟ تيكون عندنا بيستون، ياك؟ هذا هو البيستون. تكون هنايا عندنا بوان مورو، بوان موربا، بي ام اش هي كتعنينا سينيفيكاسيون ديالها اللي هي بوان مورهو، وهذه بوان موربا، اعلى نقطة بوان مورهو بوان موربا. هنايا في لو طون ديال لادميسيون بيستون كي كيكون تكون هابط، تكون داير هكذا. لو طون د لادميسيون، ياك؟ هاد البيستون تكون هابط، ياك؟ ها الفولون موتور، ما هذا غير الفولون موتور صافي. المهم غير هذا الرسمه دارها غير باش نوضح لكم وصافي. هذا هو السوبابات، وهذا اللي البوجي تيكون هنا. ها بوان مورهو، ها بوان موربا، ياك؟ بيستون نشوف فين واصل البيستون، هابط لتحت، يعني ننتقل لينا البيستون من بوان مورهو فير بوان موربا. يعني في الطون د لادميسيون تيكون لنا البيستون تيدير لنا ديسون دو بوان مورهو، يعني بوزيسيون دو بيستون كينتقل لنا بوان مورهو فير بوان موربا. لو بيستون ديسوند، تينزل دو بوان مورهو vers du point moro vers le point morba, هاد الهبطه ديال هاد البيستون ملي تيهبط تيدير لنا دومي تور، يعني نص دوره. يعني هاد الفولوم موتور هادي كطرا ليها نص ديال الدوره، كدور نص دوره، كدورش دوره كامل، نص دوره اللي كدور مع هبطه البيستون كيدير لنا نص دوره، يعني دومي تور. يعني كل دوره، كل نص دوره فيها 180 درجه، يعني كيدير لنا هاد الديسون ديالها تيدير لنا دومي تور، وهنا تيدير لنا دومي تور نص دورة اللي هي من 0 ل 180 درجة، اللي هي نص دورة ديال الفولون موتور تيلونسيا الروتاسيون دو فيلبروكا، يعني الدوران ديال فيلبروكا. هي فيلبروكا كيدورها
الروتاسيون دو فيلبروكا، الدوران ديال فيلبروكا. روتاسيون الروتاسيون دو فيلبروكا. وفي لو طون د لادميسيون قلنا اسمع شرحت لكم، قلنا لادميسيون اون فوا تسمع لو طون ديال لادميسيون كتعرف ان هي عندنا دو، بعدا عندنا دو سوباب، عندنا السوبابا، سوباب د لادميسيون و سوباب ديشابمون، ادميسيون و ليشابمون. اون فوا تسمع لو طون ديال لادميسيون غتعرف ان السوباب ديال لادميسيون كتكون محلوله و السوباب ديال ليشابمون كتكون مسدوده. اون فوا تسمع ديرنيير طون لي هو الاخر طون اللي هو ديال ليشابمون، عرف ان لا سوباب دادميسيون مسدوده ولا سوباب ليشابمون محلوله. وفي لي طون ستانين حنا غادي نشوفوا لي طون ستانين كيفاش كيكونوا لي سوباب دايرين. يعني لا سوباب d'admission est ouvert et ou la soupape ديال l'échappement est fermée مسدودة est fermée هذا راه غير طون دادميسيون باقي ما ساليناش فيه. دابا قالك داك لوغمونطاسيون تكون لينا هنا واحد لوغمونطاسيون د الفوليوم بالسيلندر، يعني ديك الزياده في الحجم ديال السيلندر تكري لينا واحد ديبريسيون، يعني لوغمونطاسيون الزياده l'augmentation du volume du cylindre، داك الزياده في الحجم ديال داك السيلندر كتكري لينا واحد ديبريسيون، كدير لينا كريي اون كتكري لينا واحد ديبريسيون. هذيك الديبريسيون كتسبب في ديك لاسبيراسيون د الميلونج، مي كتكري لينا هاد الديبريسيون هذا الضغط هذا كيدير لينا كيتسبب لينا في لاسبيراسيون د الميلونج اير اسونس، يعني كيدير لنا ساد ديبريسيون بروفوك تسبب l'aspiration provoque l'aspiration du mélange air essence formé à l'extérieur. شنو كتعني formé à l'extérieur؟ يعني كتوجد على برا، كتصايب على برا. formé à l'extérieur إما soit par le carburateur ولا par système d'injection. système de carburateur هو اللي كان في لي موتور كلاسيك اللي كانوا في الطوموبيلات القدام وتيكون غير في ليسونس، ولا بار سيستم دانجكسيون في الطوموبيلات الجداد بار كاربيراتور او بار لو سيستم دانجكسيون سواء بار هاد السيستم هذا ولا بار سيستم دانجكسيون. هادشي هذا في لو طون الاول. دابا غندوزو لو طون الثاني اللي هو الكومبريسيون. الطون الثاني اللي هو الكومبريسيون، يعني دابا ما غاديش نطولو، غادي ناخدو يعني نديرو داكشي باختصار
باش ما نطولوش باش نتوما يشاهدكم داكشي صعيب. دابا ندوزو الدوزيام طون اللي هو كومبريسيون. دوزيام طون اللي هو الكومبريسيون. هاد دوزيام طون الكومبريسيون البيستون تيطلع تيولي هكذا. البيستون شتي دار نص دورة، دابا راه عاوتاني دار نص دورة اخرى. بيستون ريمونت، شتي هادي سوباب وهادي سوباب وهذا بوجي هنايا. المهم بيستون مونت طلع من البوان مربع طلع البوان مرهو، يعني كنقولو هنايا بيستون monte du point mort bas vers point mort haut، يعني طلع من البوان مور با فير البوان مور هو، وكيدير لينا الروتاسيون ديك دومي تور، دومي روتاسيون، دومي تور يعني دومي تور اخرى عاوتاني دومي تور اللي هي 180 درجة. يعني الدومي تور، هاد دومي تور اللي دار لينا دابا اللي هي الاولى، دار لينا الدوره الاولى دايرين فيها دومي تور، والدوره الثانيه غيدير لنا دومي تور. يعني الدوره الاولى دار لينا فيها 180 نص الدوره الاولى، ونص الدوره الثانيه د الكومبريسيون غيدير لينا فيها 180 اخرى، يعني 180 هي 360. 180 à 360 روتاسيون دو فيل بروكا. هنا غنشوفوا سميتو لي سوباب كيفاش كيكونوا، الحالات دي سوباب كيفاش كيكونوا. لا سوباب d'admission et d'échappement fermé. les deux سوباب تيكونوا مسدودين، ما كيتحلوش. لي دو سوباب تيكونوا مسدودين. قلنا او بار داك الديبلاسمون ديال هاد البيستون هذا ملي كيديبلاسينا من البوان مور مربع فير البوان مورهو، كيرياليز كيديرنا واحد، كيرياليز لا كومبريسيون دو ميلونج، كينفذ لينا واحد الضغط، كينفذ لينا واحد الضغط ديال الكومبريسيون، ينفذ لينا واحد الضغط ديال الكومبريسيون ديال داك الميلونج دون لا شومبر دو كومبريسيون، في ديك غرفه الاحتراق. ملي كينتقل لينا هاد البيستون بوان مربع بوان مورو، كيدير لنا سورياليز la compression du mélange dans la chambre de combustion. On a par le déplacement زيدو تا هادي par le déplacement du piston, par le déplacement du piston se réalise la compression du mélange ديال الميلونج الخليط dans la chambre de combustion، غرفة الاحتراق. dans la chambre de combustion. دابا ندوزو للطون، وقلنا هاد الميلونج غازو، يعني هاد الميلونج غازو ملي كيطرى ليه هاد الديبلاسمون ديال البيستون، كيتحرك هاد البيستون هذا وكيترياليز كينفذ لينا ديك الكومبريسيون الميلونج شومبر دو كومبوسيون، كيدير لينا سو كومبريم ان كيدير لنا واحد العلاقه اللي هي، هاد العلاقه راه ضروري خاصكم تكونوا حافظينها، اللي هي تي سي كتعطينا
سي يو زائد في على مقسومة على في. هادي علاقة تيقولك ديال. دابا غادي ندوزو للطون الثالث اللي هو الطون ديال ليكسبلوزيون. ما فيها باس ندير لكم واحد التطبيق صغير لهاد العلاقه هادي باش تفهموها. نختار دابا مثلا عندنا تي سي، ها هي تي سي عطاونا مثلا اليزاج، عطاونا في وعطاونا سي. اليزاج لا كورس وعطاونا في فوليوم. اليزاج عطاونا مثلا 76 ملم، لا كورس عطاونا 80 ملم، والفوليوم عطاونا 100 سنتيمتر مكعب. وقال لك حسب لي التي سي. حنا التي سي ها هي عندنا في، ولكن السي يو ما عندناش. لا سيلندري يونيتير، السيلندري يونيتير ما عندناش. الا بغينا نحسبوا لا سيلندري يونيتير، بحال دابا هنايا في الطون الاول، في الطون د لادميسيون كتكون عندنا واحد العلاقه. هنايا كيدير لينا ميلونج غازو على لانتيريور دو سيلندر كريون ان فوليوم سي يو. حتى هو تيكري لينا واحد الفوليوم اللي هو فوليوم سي يو، اللي هو تيعطينا هي بي فوا ا كاري مقسومة على 4 مضروبة في سي، يعني هي بي في ا كاري في سي على 4. هادي السي الى سي كنقولوا لها لا سيلندري يونيتير. الا عطاونا قالك حسب لينا لا سيلندري توتال سي تي، هي لا سيلندر توتال. لا سيلندر توتال شنو كنديرو؟ كتعطينا هي لو نومبر دو سيلندر مضروبة في سي يو. نومبر السيلندر مضروبة في سي يو، لا سيلندر توتال يونيتير. هنايا عطاونا وهاد كيطرا لي هنا هاد الكومبريسيون، كيتكومبريم هداك الميلونج، كيدير لنا هاد العلاقه اللي هي تي سي، كتعطينا هي السيلندر يونيتير مضروبه في زائد في على في. يعني دابا غنديرو لها هاد ميني تطبيق اللي قال لك مثلا عطينا تي سي، حسب لي تي سي، هو عاطي غير ليزاج لا كورس و في، وانت خاصك ضروري سي يو. سي يو غطبق العلاقه اللي وريتكم اللي هي غادي دير لي العلاقه ديال سي يو اللي هي سي يو كتعطينا اللي هي بي فوا ا كاري فوا سي الكل على 4، كلشي مقسوم على 4. بي معروفه هي كتعطينا 3.14، راه ديرها في الكالكولاتريس تعطيك 3.14 مضروبه في عطينا هي 76، مخاصهاش تبقى مليمتر غنحولوها هي غتولي لينا هي 7.6. غنضربوها في 10 أس استنى هي 7.6 ياك سي 7.6 او كاري في 8 حتى 8 مليمتر غنحولوها كلشي مقسوم على 4. يعني غادي نجيو نحسبوها شحال غادي تعطينا. ها الكالكولاتريس غادي نديرو 3 صينا لا غادي نديرو 3.14 مضروبة ب7.6 او كاري مضروبة في 8 مقسومة على 4 غتعطينا هي 362 362.73. يعني هذه هي السي يو. دابا السي يو لقينا دابا السي يو غادي نمشيو نحسبو التي سي، غنطبقو هاد العلاقة في هي عندنا يعني هي غادي نديرو غادي نطبقو فيها هاد العلاقة هي تي سي، وأن كتعطينا هي سي يو زائد في على في. دابا حنا انا كنعطيكم واحد التطبيق خفيف. دابا غادي نلوح لكم في لاباج دابا نبقى نلوح لكم
لاباج الفيسبوك غادي نلوح لكم فيها شي تمارين، وعاد مازال فيديو اخر غادي ندير نشرح لكم فيهم غير هاد العلاقات هادو. لقيناها كتساوي لينا 362.73 362.73 زائد 100 ديال في مقسومة على 100 زائد 100 نقسموها على 100. نجيبو الكالكولاتريس وغادي نحسبو نشوفو شحال عطاتنا. قلنا 362.73 مضروبة في 100 مقسومة على 100 تعطينا مثلية 362.73. يدز 100 لا ماشي مضروبة، انا غلطت بلاتي. تعطينا سيدي هي 4.62. هي ديال التاسع، حنا لقينا التاسع. دابا سيادنا غادي ندوزو تروازيام طون اللي هو الطون ديال ليكسبلوزيون. تروازيام طون اكسبلوزيون اللي هذا هو التروازيام طون. اذا البيستون كيديبلاسا عاوتاني دابا راه طلع للفوق هو في الطون الثالث، في الطون الثاني ديال الكومبريسيون البيستون راه طلع من تحت للفوق. دابا غيعاود عاوتاني غيهبط لينا من الفوق، كيديبلاسا لينا البيستون من الفوق هو هابط لتحت. ولكن في هذه المرحله انا غنرسم لكم في هذه المرحله هذه ديال الكومبريسيون شنو غادي يكون طاري، شنو غيطرا لينا في هذه المرحله. هو البيستون راه هابط دابا، هذه المرحله هذه شنو غيطرا لينا في البيستون؟ انفجار، يعني الطون د الكومبريسيون طرا لنا انفجار. يعني بيستون كيديبلاسا بوان مور بوان مور با. دابا راه غادي هابط ديبلاسا بوان مور او مشينا البوان مور با بيستون. السوبابات د لادميسيون و د الكومبريسيون لادميسيون د ليشابمون ريست فيرمي، ما كيتحلوش. في لو طون د الكومبريسيون د ليكسبلوزيون السوباب بجوج يكونوا مسدودين. لا سوباب d'échappement هذه اس هي لا سوباب او هي échappement et soupape admission S soupape ou A admission reste fermé. كيبقاو مسدودين وكطرا لينا واحد ليتانسيل هنا، اون étincelle جاية pour exploser le mélange imprimer la face d'explosion. يعني كيطرا لينا هنايا واحد ليتانسيل بور ليكسبلوزي داك الميلونج باش يشعل داك الميلونج. كطرا لينا اون étincelle pour exploser le mélange. طرا لنا واحد ليتانسيل باش كيتشعل لينا داك الميلونج. هنا كتكون كتنتج لينا واحد العلاقه اللي هي لا فورس كتعطينا بي فوا اس. هاد اس هي لا سيرفاس ديال البيستون، اس لا سيرفاس دو بيستون هي لا سيرفاس ديال البيستون. هاد اس هادي البوا وهاد اف لا فورس. عاوتاني هنايا الدوره 180 درجه، عاوتاني دومي تور اخرى 180. يعني هي ديك 180 اخرى، يعني 360 ديال الجدورات الاولى غادي نزيدو عليها 180 صاينا اللي هي 450. يعني 180 زائد 180 زائد 180 كتعطينا 540.
هاد الحساب غادي ينفعنا في الطابلوات. مازال غادي نوريكم واحد الفيديو اخر ديال الطابلوات. دابا غادي ندوزو للطون ديال ليشابمون اللي هو اخر طون ايشابمون. راه لاحظت لكم واحد التصويره في لاباج الفيسبوك. انا دابا راه غنعاود نلوح لكم اللين ديال الفيسبوك مع هذا الفيديو. وراه كنحط النمره اللي ما فهمتش شي حاجه مرحبا راه يصوني عليا ونشرح ليه. هادشي دابا هنا راه غيبان لكم شويه مخربق، الكتابه مخربقه. انا غنعاود نقاد لكم هذاك الشيء وغنصورو لكم ونصيفطو لكم. دابا زدنا لاخر طون اللي هو الطون ديال ليشابمون. قلنا البيستون كيديبلاصا عاوتاني كيديبلاصا من بوان مربع تيطلع هنا بيستون. هادو لي سوباب هادو البوجي. بيستون كيطلع بوان مربع كيطلع من بوان مربع. بيستون كيطلع من بوان مربع vers بوان مورو. كيطلع بوان مربع vers بوان مورو. هنايا كيف ما شرحت لكم في البدايه راه soupape d'échappement s'ouvre tandis que ولكن la soupape d'admission reste fermée. Tandis que la soupape d'admission reste fermée. Les gaz brûlés اللي كيبقاو هنا دوك لي غاز brûlés s'échappent vers l'intérieur، يعني كيخرجوا على برا. Le gaz brûlé s'échappe vers l'intérieur، يعني يعني كيخرجوا برا عن طريق هذا الكوليكتور ديال لاشابمون. تيمشيو لاشابمون الشاغمه لاشابمون. دونك الخوت هادو هما لي طون اللي كاينين: ادميسيون، كومبريسيون، اكسبلوزيون، ايشابمون. شرحنا الطون ديال الادميسيون. الطون ديال الادميسيون راه تعمقنا فيه. عاوتاني الطون ديال الكومبريسيون راه تعمقنا فيه شويه، وريتكم العلاقه وعطيتكم واحد التطبيق ديال العلاقه. ودابا درنا عاوتاني الطون ديال الاكسبلوزيون على هو الاشتعال. وهاد الطون ديال الاكسبلوزيون اللي هو الطون موتور. مثلا بحال واحد الريجونال تحضر هاد العام الريجونال ديال اس دي التكنيسيان سبيسياليزي دياغنوستيك الكترونيك امباركي. تحط ليهم هذا قالك شنو هو لو طون موتور. اللي هو الطون موتور اللي هو الاكسبلوزيون، اللي هو اللي كيشعل الاشتعال، اللي هو ديك الشعله اللي كيشعل كيدفع البيستون ها هو جاي طالع بوا مربع. اون فوا كيكون في الطون ديال الكومبريسيون هي كتسخن كتوجدو للطون ديال الاكسبلوزيون. الكومبريسيون كتسخن تيكون واحد الكومبريسيون كيتكومبريم هذاك الميلونج مزيان وكيسخن. مي كتجي كتوجدو للطون د الكومبريسيون باش غير ملي تيكون طالع البيستون. ها هو البيستون تيكون طالع البوان مورو تيشعل البوجي كيعاود يهبطو البوان مورو لاشابمون. هادو اخوان هادو هما لي طون اللي كاينين. نعطيكم معلومه باش تشوفوني علاش كندير هاد ثلاثه الخطوط هنا في البيستون. داروا لي سيغمون. كاين 3 سيغمون. كاينه الاولى ديال الفو، سيغمون دو فو العافيه سيغمون دو فو. كاينه سيغمون ديتونشيتي، وكاينه سيغمون د الراكلور. سيغمون الراكلور اللي هي سيغمون د الزيت ويل، يقولوا لها سيغمون د الراكلور. المهم الخوت ما نطولش عليكم، هادو هما لي 4 طون اللي كاينين. تسناو الفيديو الاخر غنكمل لكم فيه، نديرو فيه ديك الساعه. الفيديو الجاي غادي نديرو فيه الطابلو د فونكسيونمون، غادي نديرو فيه الطابلو د فونكسيونمون، وغادي نديرو فيه الدياغرام تيوريك سيكل 4 طون و لي بور. الطابلو د فونكسيونمون غادي نديرو ديال 4 وغادي نديرو ديال 6.
ونشوفو ديال 8 ونديرو الدياغرام، نديرو التيوريك والبراتيك، دياغرام تيوريك ودياغرام براتيك، وغادي نديرو فيه لي بور تيوريك ديال الديستريبيسيون، ديال التوزيع، كيفاش كيتم داك التوزيع على لي سيكل ديال 4. والله يعاونكم اخو، شكرا.